Bonjour, une autre fois, dans la deuxième partie du chapitre réseau IoT. بعد ما حكينا على l'importance de comprendre les réseaux IoT pour un développeur IoT. حكينا قبل قلنا راهو الريزو IoT نستعملوه في حاجتين. الحاجة الأولانية هي comment relier les capteurs et les actionneurs et les devices IoT avec le gateway. Ou deuxième chose هي كيفاش le gateway نتاعنا on va la connecter à internet. On peut dire qui في الكاتيجوري le plus importante هما زوز très important mais في الكاتيجوري pour relier le gateway ou les devices IoT à internet نجمو نلخصو en utilisant cet arbre, c'est-à-dire فما les connexions qui appartiennent à la catégorie réseau mobile اللي تعرفوهم انتم 2G 4G 3G و 5G dans certains pays معناها بدا مي توا مازالوا حتى العالم مجمع ماشي وقاعد يوخر سيرتو حتى هذايا avec البانديمي نتاع كورونا فيروس قالوا peut-être فما ريلاسيون معناها مش باهيه دونك التكنولوجيا هذه الفيتور نتاعها مش واضح. عندنا اوسي لي ريزو فيليير نورمال فما لا دي اس ال فما كونيكسيون فيبر اوبتيك. عندنا زاد نوع واحد اخر نتاع دي كونيكسيون لونغ بورتي اللي يتسميو لو باور وايد اريا نتورك. شنو هي الخاصيه نتاعهم لي ريزو هذوما؟ الريزو هذوما en consommation d'énergie ما ياكلوش. par contre البوند باسونت نتاعهم تكون باس با نارو باند c'est-à-dire الكاباسيتي تاع البوند باسونت تكون صغيره. en d'autres termes بلغه نفهموها احنا لي زانفورماتيسيان الدي بي باش يكون ضعيف. اور هذايا في الاي او تي مش مشكل خاطر جينيرالمون لي زانفورماسيون لي دوني جينيري à partir des devices IoT comme le capteur معناها il ne requiert pas une grande connexion. Quelques kilo-octets, ça peut jouer le jeu. Mais, l'autre partie, on a les local area network. Et comment connecter les devices IoT entre eux, les cartes, les capteurs, les actionneurs, ou comment capter ces devices IoT le gateway. ديما لازمنا نفهموا اللي راهو l'architecture نتاع un système IoT surtout في الريزو معناها ça diffère entre une application et une autre. Je donne l'exemple في l'utilisation industrielle normalement il faut ma connexion partout, il faut ma wifi partout. Par contre في الدومين تاع l'agriculture في smart agriculture ولا smart water ولا smart irrigation system يبدا لي ديفايس IoT يبدا مطيش في ثانيه معناها والثانيه هذيك تبدا بعيده وصعيب شويه باش توصل لها ريزو فيليير. دونك الجيت واي نتاعك باش يكون في بلاصه بعيده ولازمك توصل له لي زانفورماسيون وفي نفس الوقت ابار الكونيكسيون كيفاش توصل لينيرجي الكومبوزونت. دونك اسكو فما دي كومبوزونت اللي يخليوني ما ناكلش دي زينيرجي والبورتي نتاعهم طويله فوالا نجمو نقولوا لي ريزو سون فيل اللي موجودين يستعملوا فيهم في الاي او تي. فما البلوتوث مستعمل عادي مي راهو سي با مش منصوح به في الابليكاسيون تاع الاي او تي. فما البي ال او هو البلوتوث لو انرجي اللي هو البلوتوث 4.0 توا بريسك لي زوندرويد الكل ايكيبي فيه هو البلوتوث مي عنده دي تكنولوجي افونسي اللي يخليوه ما ياكلش الانرجي. دونك افيك اون سامبل بيل ينجم الكارت بلوتوث تشدك برشا ما حاجتكش باش توصل لها خيط ولا ان كابل دو تونسيون. زيدا فما تكنولوجي وي في يستعملوها برشا. الزيجبي ستيلو تكنولوجي نحاول نحكي عليها بعد بسطه صغيره. الايرفيد لغه فوالا انا سي اكسبري معناها حاولت نلخصهم توا من الاول باش توا في لي سلايد الجايين باش نحاول ندخل بلوس اون ديتاي وحاولت نلمهم بشوي بشوي. احنا قلنا لي تيب دو ريزو الاولانيين هما لي ريزو وايد اريا نتورك هما اللونغ ديستانس معناها كيفاش نجم الديفايس اي او تي نتاعي نجم ندخلو اترافير انترنت. دونك كومون لي كونيكت انترنت. دونك بور لو وايد اريا نتورك
اول ريزو لازمني نحكي عليه هو اللورا. لورا سي ان بروتوكول، سي ان تيب دو ريزو اوبن صنعوه il appartient à la famille de low power wide area. نجم نقولوا في 3 كلمات شنو هي لافونتاج نتاعو. لافونتاج نتاعو اللي الكونسوماسيون نتاعو ريدويت اون انرجي avec un seul antenne واحد عندنا une couverture très large. مثلا انا جو فو كوفرير لا زون دو برج صدريه، يمكن برج صدريه الكل افيك ان انتين ومعها حمام الشط، على عكس لي تكنولوجي 4 جي و 3 جي راكم تشوفوا معناها بريسك في كل حومه صغيره فما ام بي تي اس لونتين هذاك اللي يخدموا به في التليفوني موبيل. دونك بويسك الكوفرتور اللي تري لارج عندنا ان نومبر دونتين ريدوي، دونك الكو باش يكون ارخص. جينيرالمون كيفاش يستعملوه اللورا؟ اللورا توا موجود في العالم مجمع، سي اون اليونس. قبل هي على باز سي اون انتربريز فرونسيز، ومن بعد شريتها اون انتربريز امريكان. وديما لي امريكان كي يدخلوا الى انفستي على اون تكنولوجي راهو عارف عندها شونس كبير ياسر باش تنجح. وكومون وشنو الفيلوزوفي نتاعها؟ عملت اون اليونس. الاليونس هذه من كل بلاد تختار يدخلوا جماعه كي ريبريزونت لوغا دون سو بي. كيما نقولوا احنا في تونس توا اون فا فوار ابخي. قبل حبت اورانج تدخل تخدم ديجا على التكنولوجي هذه، مي فما لونتربريز اسمها 3 اس، سي ان انتربريز دو ديفلوبمون. ينستاليو لي زونتين كيما نقولوا يفرقوهم على تونس دو تيل فاسون ils vont couvrir toute la Tunisie. والكابتور ويعطيو دي كارت صغار معناها في بلاصه كارت وي في باش ترجع كارت لورا، يكونيكتيو على لي زونتين هذوما. ولي زونتين هذوما فيا معناها لي جيت واي يدخلوا لهم يتكونيكتيو بيسكو فما اورانج اللي هي سي ان فورنيسور داكسي انترنت يتكونيكتا بالكونيكسيون 3 جي والانترنت او سيرفور نتاعهم، سيرفور ريزو. ويرجع ليوتيليزاتور العادي اللي يحب يدخل يشوف الديفايس اي او تي نتاعو يدخل دي سيرفور ابليكاتيف اون يوتيليزون دي زي بي ريست. دونك الريزو لورا هذايا جاي باش يكمل الريزو العادي ال 4 جي و 3 جي، وفي نفس الوقت ينقص ينقص الضغط على الريزو 4 جي و 3 جي في نومبر انورم دي ديفايس اي او تي، وياكل اقل. وبالنسبه لان ديفلوبور اي او تي باش يتكلف له ارخص. الريزو لورا هذايا لي زابليكاسيون نتاعو ينجمو نستعملوه دون ان دومين، معناها نجمو نستعملوه في الوان البروتوكول هذايا، في اللان سومو رخيص والكوفرتور نتاعو كبيره. جوست عنده حاجه برك بارابور ريزو 4 جي معناها ان انكونفينيون هو الفيبل دي بي. وكيما قلت لكم احنا في الدومين اي او تي ما نسحقوش دي بي كبير pour envoyer ou recevoir les informations. باهي تو خلينا نحكيو en Tunisie. Logiquement احنا تو lorsqu'on va discuter ensemble les technologies اللي موجودين، les technologies réseau عندهم علاقه بالاي او تي. كيما حكيت في البريزونطاسيون اللي تعديت في البارتي 1 في الانتروداكسيون، راهو كل بي والسبيسيفيسيتي نتاعها. نجيو نشوفوا في تونس. في تونس en 2019 تونيزي تيليكوم و 3 اس والمينيستير دو تكنولوجي دو كومونيكاسيون صحوا اون كونفونسيون افيك لا لورا اليانس باش يكونوا هما لي ريبريزونطون نتاع لورا في لورا وان في تونسي. لورا وان معناها هو اللي يخليك تدخل للريزو انترنت. اون فيت شاك بيي ما عنده ريبريزونطون نتاعو. ولا انا نجم نحط كابتور لهنا في تونس ونحب لابليكاسيون نتاعي ندخل لها من فرنسا من ايطاليا وغاديكا فما ان فورنيسور، فما سكون ابيل النوسيون تاع الرومينغ. دونك الحكايه هذه الكل والانترنت باش تلهي بها تونسي تيليكوم. 3 اس هي اللي باش توفر لي روتور ولي زابليكاسيون بالنسبه اللي يحب يعمل ديفلوبمون نتاع لغه. مي هذه اون كور دو جوست ايلون سيني اون كونفونسيون. ونحب نذكركم اللي قبل فما كونفونسيون صح فما معناها اورانج خدمت مع على لامبليمونطاسيون تاع لورا، مي براتيكمون ما فما شيء. عندها يمكن الحكايه عامين
وصحوا مع ونذكر معناها فما اون انتربريز اسمها كوراي تكنولوجي موجوده في التكنوبول بجنب ليستيك بورسدرين. انا حتى دي زيتيديون من ليستيك اللي يخدموا على التيست تاع التكنولوجي هذه. اون فيت التكنولوجي هذه لازمها دي زونتين ولازمها دي جيتوي ولازمها دي كارت. تو بار كونتر نجيو للورا نورمال، معناها نحب نعمل ان ريزو لوكال اللي ينجم تكون البورتي نتاعو كبيره برشا، على عكس الوي في 100 500 متر. الحق تاع ربي ما نعرفش قداش معناها البورتي تاع اللورا. ديجا جو في فو دوني دي اكتيفيتي. Pour appliquer la technologie LoRa, il suffit d'acheter plusieurs cartes de développement. Même la carte de développement LoRa 32U42 موجودة في تونس. البريم تاعها dans les environnements de 120 دينار. كي باش تمشي تشريها من اليونيون اوروبيان باش تجيك ارخص في الزون نتاع 60 دينار 80 دينار، مي تتسمى رخيصة بارابور دوتر تكنولوجي. هذه هي اللورا. ما نجمش نحكي اللورا بغينا نحكي على السيك فوكس. اون فيت البرانسيب نتاع اللورا والسيك فوكس سي لو ميم. سيك فوكس شركة من تولوز عندها نفس البرانسيب تاع اللغوان. اللغة هي السيك فوكس الزوز سو سون لو باور وايد اريا نتورك، ما ياكلوش انرجي والبورتي نتاعهم كبيرة. بار كونتر اللورا سي اوبن، سي اون اليونس كاريمون. معناها تحب تامبليمونتي اللورا في تونس لازم يجيو عندنا فورنيسور داكسي انترنت دي بوات دو ديفلوبمون يدخلوا اون بارتناريا معاهم. دايور احنا في ليستيك معناها اون في اون دوموند باش ندخلوا اون طونكو بارتنير اكاديميك. لتوا نستناو في الريبونس نتاعهم. عندنا ان كوليغ بعث لهم اون دوموند عمل لي كونديسيون الكل ونستناو فيهم باش ترجع معناها ليستيك هي ريبريزون اكاديميك. خاطر في كل بلاد لازمها فورنيسور داكسي انترنت، لازم فورنيسور دو لوجيسيال، ولازم زاد البارتي فورماسيون شكون باش يفورمي على التكنولوجي هذيك. بار كونتر سيك فوكس سي بروبريتير، عباره شركه تحب تدخل سيك فوكس لتونس، تجيك الشركه هذه سيك فوكس تاخذ الشانتي هذا الكل وتخدمه. ان موا قبل ما تبدا البانديمي دو كورونا صحت ان مارشي مع روسيا والا با فولو لا شيء. معناها سيك فوكس قاعده تمشي بالكدا. لهنا سي ان بروبليم اللي ما فماش حاجه ستاندار. معناها ما نجمش نقول لكم تعلموا اللورا ولا سيك فوكس. وبيان سور سيك فوكس عندها الماتريال نتاعها. كي نجيو نحلوا الكارت نتاع سيك فوكس تقول لك راهو سيك فوكس موجوده في تونس. كيفاش الله اعلم. ما لقيتش دي ريبريزونطون اوفيسيال اون تونيزي. مي سكي سور راهو لازمنا شكون يبدا في فرنسا باش يشري الماتريال باش يصح معاهم كونفونسيون باش يعمل البروجي نتاعو. دونك à ne pas prendre en considération, en tout cas pour ces 2 ou 3 années. Surtout l'orientation تاع الجوفرنمون stratégie تاع الدولة مشيت أكثر في vers la technologie LoRa. باهي كيما فما LoRa و سيك فوكس فما دوطخ تكنولوجي. فما واحدة اسمها نو باراند اي او تي، فما واحدة اسمها LTE-M. شنو الفرق ما بيناتهم؟ الفرق ما بيناتهم le No Barand IoT ou le LTE-M, ce sont des réseaux cellulaires. Je m'explique. LoRa ou Sigfox a une antenne qui est une antenne de diffusion de télévision et radio où il y a une couverture للناس الكل. Par contre, كي تبدا عندك مثلا انت عندي 2 antennes A و B وعندي une puce IoT كونيكتي على لونتين A، ما نجمش ندخل لها اترافير لونتين B. مي هما هكاش عملوا في اللورا يربطوا معناها يعملوا سو فورم دو رومينغ. لهنا معناها تيح شويه اصعب شويه الحكايه. بار كونتر النارو باند اي او تي والال تي او ام سون دي ريزو سيلولير. ال تي او ام ياخذ الريزو ال تي او معناها الريزو 4 جي اللي نعرفوه احنا وياخذ بوند صغيره فيه معناها يخرج على جنب ويستعملها للاي او تي. واحنا البرانسيب نتاع اللي بي تي اس نتاع لي ريزو سيلولير موبيل اللي انا ما موجود في تونس نحب نحكي مع واحد موجود في بنغردين. لي بوتو لي بي تي اس يبداو يحكيو مع بعضهم خاطر سي سون دي سيلول حتى اللي توصل لانفورماسيون يسو كونيكت. مي دي تكنولوجي هذه نارو باند اي او تي والال تي موبيل دابري لي زيتود دابري شنو موجود معناها سي سير ريان. انت تو باش تعلمهم في تونس على كل
حتى في فرنسا ما لقيتهمش معناها ماشيين برشا ولا في المانيا. دونك هاكا دي تكنولوجي اسافوار موجودين في امريكا، لكن ما اون طونك ديفلوبور اي او تي ما ننصحكمش باش تعملوا عليهم طلع، كونش يلا هما في دومين دو ريشيرش. باهي فوالا. عندنا زاده لي ريزو موبيل العاديين، ابار نجمو نستعملوا هذوما لي ريزو ال بي 1 لو باور وايد اريا نتورك. فما لي ريزو موبيل اللي نعرفوهم احنا اليوم، التيليكوم، الاوريدو والاورانج. في تونس شنو عندنا؟ عندنا لا تكنولوجي جي بي ار اس، ومازالت مستعمله راهي برشا في دي دومين اي او تي، يستعملوها ياسر في التراكينغ. فما دي زونتربريز اللي يعملوا تراكينغ تاع لي فيكول جي بي اس جي بي ار اس. علاش هي ناجحه؟ خاطرها الدي بي نتاعها ضعيف وتشد برشا بوس. فما لي ريزو دو جي، هي كتبدا الاو ديك الايدج، هذاك الريزو ايدج. فما دي زون في المونتاني وفي بلايص بعيده شويه معناها ماهيش معموره برشا، فيها دي كوفرتور ايدج وجي بي ار اس. فما 3 جي اليو ام تي اس، وفما 4 جي اللي هو ال تي او. هذا الكل اذا انا عندي ديفلوبر اي او تي ونحب نخدم به، هذا الكل كما قلت لكم اذا نحب نستعمله ونعمل ان بروجي اي او تي، شنو لازمني؟ اول حاجه لازمني اون بوس. فما سيرتان اوبيراتور يعطيو دي بوس داتا كهو، معناها تنجم تصلح لك اذا تحب تعمل كونفرساسيون تليفونيك انت والاوفر. ولازمك ان موديول جي بي ار اس جي اس ام جي بي اس. الموديول هذا يتباع في الزون تاع 100 دينار. فعود تقعد تشري سمارت فون، الموديول هذا ما ياكلش انرجي كيما سمارت فون، وخدمته جوست الكوميونيكاسيون مع البون جي بي ار اس. جي بي اس معناها يعطيك اللوكاليزاسيون اكزاكت بار ساتيليت انت وين، وجي اس ام تنجم تبعث معناها بيه دي اس ام اس اذا تحب. والا تو سامبلومون يبدا عندك اون كلي 4 جي ولا موديم 4 جي. الكو لهنا يتحسب في تونس نتاع كيما تعرفوا انتم نتاع لي ريزو موبيل والانترنت موبيل بالكونسوماسيون نتاعك قداش. لونفيرون نجمو نقولوا دابري لي زوفر اللي موجودين 100 ميجا تتكلف 1 دينار تونيزيان. وكيما فما لي ريزو موبيل فما زاده لي ريزو فيليير في تونس. لي ريزو فيليير عندنا بلوزيور فورنيسور داكسي انترنت، عم فيهم البريفي معناها اللي ما نتعاملوش معاهم احنا، مثلا سي سي كا سونتر دو كالكول خوارزمي، هو الفورنيسور داكسي انترنت اللي يعطي لي كونيكسيون انترنت لاي ايتابليسمون تابع لونسينيمون سوبيريور. فما اجرينيت هو الفورنيسور داكسي انترنت اللي تابع وزاره الفلاحه. وزاره الداخليه عندها فورنيسور داكسي انترنت نتاعها. مي بور لو بوبليك عندنا تينيزي تيليكوم، اوريدو، اورانج مش ظاهره في الايماج خاطر الفيديو فوقها. وفما زاده لو فورنيسور بي هذايا طالع. فما زاده لايكا موبيل مي ما نعرفش، ما لقيتش عليها ديزانفورماسيون وما ننصحكمش بها خاطر مش معروفه معناها حتى البرانسيب تاعها كومون سا سباس. بيان سور فما دي ديريف من اوريدو تيليكوم كيما نسمه موبيل، كيما سي اس اس موبيل، او اس اس موبيل، او اس تي موبيل، مي هذوم هما لي زوبيراتور دو باز. جو ميكسكوز هذوكم في الريزو موبيل، مي في الريزو فيليير ما فماش. باهي فما 3 تيب دو كونيكسيون تنجموا تلقاوهم تنجموا تعملوا بهم كونيكسيون. تيب الاولاني هو الفيبر اوبتيك، يخلط لك ان فيبر اوبتيك من البوان اللي عنده هو اللي كنت يكون جينيرالمون دي بي اقل حاجه 20 ميجا وانت طالع، ينجم يخلط بالكدا بالكدا. كيما احنا في الستيك عندنا كونيكسيون فيبر اوبتيك اللي خالطه للستيك مش اللي خالطه لللابوراتوار. باهي فما زاد الكونيكسيون ا دي اس ال برشا يخدموا بها في تونس، عندنا ياسر مشهوره لا دي اس ال. فما في دي اس ال هي تكنولوجي كيما لا دي اس ال اما اقوى بياسر. باش نجم نعمل الكونيكسيون هذايا انا اون طونك ديفلوبور اي تي شنو لازمني نعرف؟ لازمني اون ليني تليفونيك كابل من برا، معناها التليفون خالط الخيط نتاعو. وفما بلايص كيما تعرفوا انت والدومين دابليكاسيون، اذا باش تكون في الدومين تاع الاغريكولتور فما بلايص الليني تاع التليفون ما يوصلولهاش، خاطر استراتيجي تاع تونيزي تيليكوم اللي هي تعمل لي كابل تليفونيك باش تخلط لك البلاصه لازم تكون فما برشا عباد، والا يخلط لك الفيبر اوبتيك كاريمون. فما في برشا بلايص توا قاعدين يمشيو ويخلطوا في اللي فيبر اوبتيك. ومع هذوما لازم يكون عندك ان روتور ا دي اس ال ولا روتور فيبر اوبتيك ولا روتور في دي اس ال. Les données sont illimitées.
معناها ما عندكش سقف معين باش تخلص بالبريود. في البريود هذيك انت إليميتي. لي فيتيس لي دي بي يمشيو من 4 ميجا حتى ل 100. الكو سي اونتر ابارتير دو 30 دينار بار موا، توصل حتى 200 دينار انت والدي بي، معناها تنجم توصل حتى 120 ميجا بار سكوند. توا باش نحكي على لوكال اريا نتورك. معناها اذا انا عندي ان سوليسيون اي او تي ونحب نكونكتي باللوكال. في اللوكال اريا نتورك حاولت نلخص لكم لهنا ومن بعد نحكيو عليهم. عندنا الواي فاي اللي نعرفوه احنا، عندنا البلوتوث، عندنا ما نجمش نحكي على يو تي من غير نحكي على الارفيد. الارفيد سي كوا؟ سو سون لي بوس مستعملين ياسر ورخاص. انتم باس تعرفوهم في لي ماغازان وقت تخرج تشري حوايج، تبدا فما كيتيكي هكا لاصقه في الفيتمون ولا في الشوسور، باش كي تخرج هي تقوم معناها فما الارم. اون فيت الالارم هذاك هو هيك لي بورن هذوك فما ان سامبل اونتين صغير يديتكتي اسكو البيس هذيك موجوده ولا لا، والبيس هذيك عندها النيميرو نتاعها. دونك في السيستيم تعرف شنو هي البيس هذيك، معناها اني بيس وين موجوده. معناها يبداو عندي بليزيور اونتين دي زيكس اي يغريك، كي يوصل بحذا اونتين نعرف راهو القطعه هذيك موجوده غادي. يستعملوها ياسر في الاندستري. علاش؟ خاطر لي بيس رخاص على الاخر، ارخص من 100 فرنك تنجم تاخذ بيس. معناها كونتيتي تاع 1000 2000 يمكن ما تكلف حتى شيء بالنسبه للان كونستركتور. 20000 خلينا نشوفوها 100 دينار، اذا ب 100 فرنك ياخذ 10، 100 في 10 1000 بيس. شوف معناها قداش. اون سيبوز هنا انا جو سوي دون زين شين اندستريال، عندي شين اندستريال فيها بليزيور ايتاب، وعندي الماتير بريمير كيما نقولوا احنا القماش. نلصق معناها جو كول سيغ الكرتون تاع القماش هذاك بيس معينه، وتبدا البيس تتحرك، وعندي دي زونتين، ويبدا عندي ان تابلو دو بور. اذا نوصل، اذا تقف الكرتون في بلاصه اكثر من العاده باش تجيني انا لارب، النجم جانترفيان معناها وكول دو 5 3 سكوند، على عكس قبل اللي تنجم تخلط نص ساعه ولازم عباد يعسوا وماكم تعرفوا العباد لازمهم يرتاحوا ويبدلوا. دونك شوف شنو تربح التكنولوجي هذيا اللي هي تسمى زي تكنولوجي اي او تي في دومين الاندستري 10 مليار 10 مليار، وشوف قداش تتكلف. وما زالت راهو المارشي هذا مازال محلول نحكي لكم عليه، معناها مش حاجه موجوده برشا سيرتو في تونس طالبين. احنا عندنا ياسر الدومين الاندستري هذايا. دونك تنجموا اللي يحب يخمم يحل ستارت اب ولا يدخل في الدومين هذا نصحوا يعمل طلع على شيء على هذايا على التكنولوجيا ارفيد. وعلاش جبت عليها؟ اول ما طلعت كلمه اي او تي، اللي صنع كلمه اي او تي ونسيت شنو اسمه، ما هوش عارف الاي او تي اللي توا نعملوا فيه احنا شنو. مي كانت وقتها اليوتيليزاسيون هذه كنت نحكي لكم عليها تاع الارفيد. بالنسبه لي هو قال لك نستعملوا الارفيد فيو الارفيد سومها رخيص ونجموا نابليكيوها حتى اندور. دونك الانترنت اوف ثينكس باش تتعمم على العباد الكل، سومها رخيص وتكنولوجي سهله. واون سو بازون على الفكره هذيك جاو دي تكنولوجي واحد اخرين كيما الريزو اللي حكينا عليه. فما زاد الريزو زيغبي وتكنولوجي زيغبي اغلى شويه من لورا. فما البلوتوث 4.0. التكنولوجي هذو من الكل شنو هو الفرق اللي ما بيناتهم؟ عندهم الكونسوماسيون دينيرجي الكلهم ساعه ابار البلوتوث الكونسوماسيون دينيرجي نتاعهم خفيفه. معناها باش تفرق ما بين واحده تشوف الكونسوماسيون دينيرجي. فما اللي تنجم تستعملهم كان كي يبدا عندك سورس دينيرجي سيتادير معناها بريز نتاع ضوء اون كونتينيو موجود. مي البلوتوث 4.0 مثلا واللورا افيك ان سامبل بيل تنجم تخدمها. عندكم الاركيتكتور زاده في الاي او تي، ولا هنا مانيش باش نحكي عليها خاطر سي با ندخل ما نجموش في الكور هذايا نفهموه. في الاي او تي فما بليزيور تيب داركيتكتور، فما لي كابتور الكل اللي يحكيو مع جيت واي، وفما اللي نجموا لي كابتور يحكيو مع بعضهم. سيتادير عندي اسباس نتاع 1000 متر 1000 متر كاري، اسكو والكابتور البورتي نتاعو 100 متر، اسكو باش نعمل 10 بوان داكسي 10 جيت واي ولا نعمل جيت واي واحده ونعمل لي كابتور؟ النجمو فما دي تكنولوجي كيما الزيغبي يخليوني كل كابتور يحكي مع خوه، معناها يعملوا يتسمى اميش نتورك. كيف فما الكوفرتور، معناها تلقى واحدين قويين
في الاركيتكتور كيما الزيغبي، وواحدين اقوى في الكوفرتور كيما الواي في بوتيتر ولا البلوتوث. معناها بيس واحده تنجم تغطي لي اكثر ما يمكن من السيرفاس. وهذايا غلطت انا كتبت كوفرتور لهنا، مي نقصد لهنا كومباتيبل. اي تكنولوجي باهيه ورخيصه، مي اسكو فما لي لوجيسيال نتاعها اسكو تركب على لي سوليسيون اي او تي كارت راسبيري ولا اردوينو اللي انا نخدم بهم؟ اسكو الديفلوبمون نتاعها معناها موجود سور انترنت؟ هذا الكل اغيفليشير معناها. مي بالنسبه لي نحن في تونس معناها نجموا عندنا اللورا، عندنا الوي في، عندنا البلوتوث، عندنا الارفيد. الوحيدة اللي شفتها الزيكبي هي غالية شوية، ما نجموش طبقوها بالكدا بور المومون في تونس. مالغري معناها فما بلوزيور سوليسيون، معناها الزيكبي تنجم تعمل لك برشا حاجات، معناها دي ريزو انتيليجون.